واحد السؤال دائما كنطرحو على نفسي، واش المغرب يقدر ينظم كأس العالم ديال 2030؟ واش حنا غادي نترشحوا باش ننظموا هاد التظاهره هادي؟ شنو هي المعايير اللي كتحط الفيفا باش انك تقدر تنظم هاد التظاهره؟ شكون هما الملفات اللي حد الان ترشحوا باش ينظموا كأس العالم ديال 2030؟ شحال من فريق غادي يشارك في كأس العالم ديال 2030؟ وشنا هي الحظوظ الحقيقيه اللي عند بلادنا باش اننا نقدروا ننظموا هاد التظاهره هادي؟ اولا واحد القضيه مهمه خاصنا نهضروا عليها، هي ان المغرب ترشح 5 ديال المرات باش يقدر ينظم كأس العالم. اول مره ترشحنا فيها كانت في 94، ثم 98، 2006، 2010 و2026. وصراحه ملي رجعت اللور وقلبت على الملف ديال 2026 بان لي ان كان عندنا واحد الملف قوي جدا اللي كان كيتضمن 14 ملعب، صراحه كاملين ملاعب عالميه بمواصفات كبيره، وكاع هاد الملاعب كانت فيهم على الاقل 40,000 مقعد. كما نتوما عارفين الفيفا هذا هو الشرط الرئيسي اللي كتحط باش انك تقدر تستضيف كأس العالم. ثاني حاجه اللي الفيفا دائما كتلح عليها هي ان الملاعب الحاليه ديال كأس العالم ما خاصهاش تكون فيهم هذاك المضمار. كما نتوما عارفين حد الان في المغرب بعدنا حتى ملعب، يعني ملعب ديال كرة القدم فقط وما فيهش هذاك المضمار. هذا الشيء شنو كيعني ان جميع الملاعب اللي حد الان عندنا، على مثال ملعب محمد الخامس، ملعب مولاي عبد الله، ملعب طنجة وملعب اضرار اللي هما واقيلا اكبر الملاعب في المغرب حاليا، خاصهم كاملين يتعاودوا يتبنوا من الارضيه ديالهم، وان تتم ازاله المضمار ديال العاب القوى ويضافوا تما بلايص اضافيه للمشجعين. وناهيك على ان كاع هاد الملاعب هذه خاصه تغطى، لان حد الان ما عندنا ولا ملعب مغطي الا الملعب ديال مراكش. بغيت نشوف معكم شنو هي الدول اللي حد الان ترشحات باش تنظم كأس العالم ديال 2030. حد الان كاين ملف رسمي وحيد لتنظيم كأس العالم ديال 2030 وهو ملف جنوب امريكا، فيه 4 ديال الدول: الارجنتين، الشيلي، الباراغواي والاوروغواي. وكما انتم عارفين هذا الملف هذا بالنسبه لي انايا واحد الملف قوي. علاش؟ لان في 1930 تقامت اول نسخه ديال كأس العالم في الاوروغواي، وهذه النسخه ديال 2030 الى فازت بها جنوب امريكا غادي تكون بمثابه واحد الذكرى ديال 100 سنه على تاسيس هذه البطوله العالميه. كاينين دول اخرى حتى هي ترشحت باش تنظم هذا الكاس هذه. سمعنا بزاف ديال الاصوات كتقول بان السعوديه تقدر ترشح باش تنظم كأس العالم، وربما الشيء الكبير اللي تيدعم هذه الفكره هذه هو الانتقال الاخير ديال كريستيانو رونالدو من انجلترا الى نادي النصر السعودي. كما انتم عارفين في الكونترا اللي عنده مع نادي النصر السعودي انه غادي يكون لاعب لمده 2.5 سنين، لمده 5 سنوات غادي يكون بمثابه سفير ملف تنظيم السعوديه لكأس العالم 2030. كما انتم عارفين حاليا السعوديه كتمر بواحد الفتره ديال اعاده تجديد، لانهم تيقلبوا على موارد جديده وباش انهم يستقطبوا اكبر عدد ممكن من السياح، وقاموا بواحد الاعمال كبيره جدا، على مثال مشروع الضخم ديال مدينه نيوم. وكان شي اصوات في مصر كتدعم بان تقدر تكون واحد الملف مشترك ما بين مصر والسعوديه. واش في اوروبا كاينين شي دول ترشحوا باش انهم ينظموا هذه الكاس هذه؟ حد الساعه كما قلت لكم ما كاين حتى ملف رسمي من غير الملف ديال جنوب امريكا، ولكن اسبانيا والبرتغال عندهم واحد النيه واحد الرغبه كبيره باش انهم يترشحوا لهذه التظاهره هذه. وكان شي اصوات صراحه في الماضي كتقول بان يقدر يكون واحد الملف مشترك ما بين اسبانيا، البرتغال والمغرب. كما انتم عارفين اسبانيا والبرتغال ديجا عندهم واحد البنيه تحتيه جيده والمنشآت الرياضيه بلا ما نهضروا عليها. بالاضافه الى ذلك حتى في انجلترا حاليا كاين واحد الهيئه كتدرس الفرضيه باش انهم ينظموا كأس العالم ديال 2030 بالاشتراك ما بين انجلترا، اسكتلندا والويلز. اذا حد الان شفنا ان كاين نيه الترشيح في جنوب امريكا، في اوروبا وفي اسيا، ومن هادشي هذا كامل ما كاينه حتى نيه الترشيح في افريقيا. ولكن دائما كيتكرر اسم المغرب من تيكون ترشيح لتنظيم كأس العالم. كما سبقت وقلت لكم بان المغرب ترشح 5 ديال المرات، وفي هاد ال5 ديال المرات كاملين فشل فيهم. والان السؤال الاهم، واش نقدروا ننظموا كأس العالم ديال 2030؟ اولا خاصنا نجاوبوا على واحد السؤال كبير، هو ان واش المغرب يقدر ينظم كأس العالم اللي غادي تلعب ب 48 فريق؟ كما انتم عارفين اخر نسخه تلعبات ب 32 فريق كانت هي النسخه ديال قطر 2022، وابتداء من النسخه ديال امريكا، كندا والمكسيك ديال 2026 كأس العالم غادي تلعب ب 48 فريق. هادشي هذا شنو كيعني؟ هادشي كيعني ان البلد اللي غادي تستضيف كأس العالم خاصها تكون عندها واحد البنيه تحتيه قويه، خاص يكون عندها العديد من المنشآت الرياضيه
اولا باش يدربوا اللاعبين، وثانيا فين غادي تلعبوا المباريات. الا كانت في الماضي الفيفا كتطلب منك على الاقل 8 او 10 ديال الملاعب، حاليا ما يمكنش تنظم كاس العالم الا ما عندكش على الاقل 14 ملعب. وإلا جينا وحللنا ملف تنظيم كأس العالم ديال 2006 اللي كان مرشح في المغرب، كنشوفوا أننا كانت عندنا 14 ملعب. كان عندنا جوج ديال الملاعب في الدار البيضاء، واحد بسعة 93 ألف متفرج والآخر بسعة 46 ألف متفرج. كانت عندنا جوج ديال الملاعب في مراكش، وكانت عندنا النية باش أننا نبنيو ملاعب جديدة، ملاعب اللي ممكن تقلص السعة ديالها من بعد انتهاء هاد التظاهر هذه. وهاد الملاعب هي الملاعب ديال وجدة، تطوان، فاس، مكناس، ورزازات والناظور. وجميع هاد الملاعب هذه كانت فيها على الأقل 40 ألف مقعد. ثم كانت النية باش أننا نوسعوا ونجدوا بعض الملاعب اللي ديجا عندنا في البلاد ديالنا، بحال الملعب ديال أضرار بأكادير، الملعب ديال ابن بطوطة في طنجة، الملعب الكبير ديال فاس، والملعب ديال الرباط مولاي عبد الله، والملعب ديال محمد الخامس في الدار البيضاء. ومازال حد الساعة ما عندنا حتى ملعب في المغرب بدون مضمار ديال الألعاب والقوى. ولكن الشيء الأكبر والأهم من هذا الشيء كامل هو أن واش بلادنا تقدر تنظم كأس العالم ب 48 فريق، على العلم أن جميع الدول اللي غادي ترشح لهذا التنظيم هذا غادي ترشح بالاشتراك مع دول أخرى. وصراحة الحاجة اللي كتقصي بزاف البلاد ديالنا هي أننا حاليا أظن أنه من المستبعد أننا نترشحوا مع الدول المجاورة لنا. المهم الايام بيناتنا وغادي نشوفوا التطورات ديال هذه القضيه هذه. ما تنساوش تقولوا لي الاراء ديالكم في هذا الفيديو هذا، بارطاجيوه وتخليوا اللايك باش هذا المحتوى هذا يوصل لاكبر عدد من الناس. نتلاقاو في الفيديو الجاي. الى ذلك الحين استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.